السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میاں بیوی کے درمیان جو جادو ہوتا ہے اس کے میں آج آپ کو علامات بتاؤں گا، اس کا علاج بتاؤں گا۔ وہ آپ نے اسی ترتیب سے کرنا ہے جیسے میں نے آپ کو بتانا ہے، تو انشاءاللہ میاں بیوی کا جو جادو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ شیطان پانی کے اوپر اپنا تخت بچھا کر بیٹھتا ہے اور اس کے جو کرندے ہوتے ہیں وہ اپنے اپنے کام سے جب فارغ ہو کے آتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ میں نے فلاں بندے کو نیکی سے ہٹا دیا اور اس کو برائی پر لگا دیا، اور فلاں بندے کو میں نے برائی پر پکا کر دیا، اور فلاں بندے نے سے میں نے قتل کروا دیا، فلاں بندے سے میں نے کوئی ڈکیٹی کروا دی، فلاں بندے سے میں نے کوئی زنا کروا دیا۔ ایسے مختلف سوالات آ کے بتاتے ہیں کہ یہ میں نے کام کیا ہے۔ ایک آ کے اس کے جب شیطان کو بتاتا ہے تو شیطان اس کو گلے اٹھ کے ملتا ہے، تو باقی سب حیران رہتے تھے کہ اس نے کیا بتایا، تو اس سے پوچھتے ہیں تو یہ کیا کام کر کے آیا، تو اس نے بتایا کہ یہ میاں بیوی کے درمیان لڑائی کروا کے آیا، جھگڑا کروا کے آیا اور نہ ختم ہونے والی لڑائی شروع کروا کے آیا۔ یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ دو میاں بیوی کی جو لڑائی ہوتی ہے یہ اتنی پسند کرتا ہے شیطان کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ اس میں دو خاندان جو ہوتے ہیں وہ تباہ و برباد ہو رہے ہوتے ہیں اور ایک گھر اجڑ رہا ہوتا ہے۔ تو اس قسم کا جادو اکثر لوگ کرواتے ہیں، کوئی سسرال کی طرف سے ہو سکتا ہے، کوئی ننیال کی دودیال کی طرف سے ہو سکتا ہے۔ تو اس قسم کے جادو چلتے ہیں کہ جب میاں بیوی اچھا خاصا بس رہے ہوتے ہیں، اچھا خاصا ان کا گھر چل رہا ہوتا ہے، وہی میاں بیوی ہوتے ہیں کہ ان کے اندر اختلافات پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں، وہی میاں بیوی ہوتے ہیں کہ ان کے اندر لڑائی جھگڑے شروع ہوتے ہیں، وہی میاں بیوی ہوتے ہیں کہ ہم مستری کرتے ہیں، بچے پیدا ہوتے ہیں، لیکن جب وہ ہم مستری کے لیے سوچتے ہیں تو ان کو ایک دوسرے کے اندر سے اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے، بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ وہ جب خیال کرتے ہیں تو وہ ہم مستری کی طرف جا ہی نہیں سکتے، وہ وہیں سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اور سارے کا سارا کام ان کا درمیان میں ہی رہ جاتا ہے۔ یہ سارے معاملات اس وقت ہوتے ہیں جب جادو کیا جاتا ہے میاں بیوی کے اوپر، یعنی اس رشتے کو ختم کرنے کے لیے، اس گھر کو برباد کرنے کے لیے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ دونوں میاں بیوی بھی کر سکتے ہیں، میاں بھی کر سکتا ہے عورت کے لیے، عورت میاں کے لیے کر سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے گھر میں بھی نہیں ہیں، گھر سے باہر ہیں، تو پھر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ گھر کے اندر ہیں تو پھر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ علیحدہ علیحدہ کمرے کے اندر ہیں تو پھر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ کو کوئی شک ہے، کوئی آپ کو ڈسٹرب کرے گا کہ کوئی آواز سنے گا اس دم کی یا ویڈیو کی، تو پھر آپ نے اس کو تھوڑی سی آہستہ آواز کر کے آپ نے اپنے پاس پانی رکھ لینا ہے اور وہ پانی آپ نے چاروں کونوں کے اندر چھڑکاؤ کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے گھر کے اندر نہیں ہیں، آپ اپنے میکے گئی ہوئی ہیں ناراض ہو کے، یا وہ آپ کا مسئلہ ہے، یا میاں ہے اس کی بیگم جو ہے اس کے ساتھ اختلافات پیدا ہو گئے، وہ باہر رہتا ہے یا کہیں اور رہتا ہے، تو وہیں پر وہ یہ دم سن سکتا ہے، کر سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پانی اس نے دم کر کے چھڑکاؤ کرنا ہے، اپنے ہی کمرے کے اندر چھڑکاؤ کر لینا ہے، اور اس پانی کو اس نے پینا بھی شروع کر دینا ہے۔ اور جب اس نے یہ دم سن لینا ہے، مکمل ہو جانا ہے، تو پھر اس کو تصور میں لا کے اس کے چہرے کے اوپر، اس کے پیشانی کے اوپر پھونک بھی مارنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کے گھر کو اجڑتے ہوئے کو دوبارہ بسا دے گی۔ یہ اگر آپ کو تلفظ کا مسئلہ ہو، کوئی ایسا پڑھائی کا مسئلہ ہو، تو پھر آپ نے یہی دم میرا سننا ہے اور اپنے پاس پانی رکھ کے آپ نے کرنا ہے۔ اور اگر یہ مسئلہ بھی آپ کو آ رہا ہے کہ آپ کو مخصوص ایام ہیں، تو پھر بھی آپ کو کوئی نہیں، پھر بھی آپ سن سکتے ہیں، چونکہ قرآن پاک سننے کا کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو پانی کی چھڑکاؤ کے اندر ہے کہ آپ سسرال میں ہیں یا کہیں ایسی جگہ پر ہیں، یہاں پر آپ کے ارد گرد کوئی آپ کے اختلافات بنے ہوئے ہیں جو آپ کا بات کا بتنگڑ بنا دیں گے، تو پھر آپ وہ پانی بھی اس طریقے سے چھڑکا کر لیں کہ کسی کو محسوس نہ ہو، اور وہ کھانے پینے میں استعمال کرنا شروع کر دیں، اور جبکہ اس کے ذریعے اثر ہونا شروع ہو جائے۔ تو دم کی طرف آتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ آپ نے قرآنی آیات جو ہیں یہ آپ نے پڑھنی ہیں، اور اس کے پڑھنے کے بعد پھر آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات مہربانی فرما دے گی، اور اس کے ساتھ سورہ فلق ناس آپ نے پڑھنا ہے، اور یہ آپ نے 11 دفعہ پڑھنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله فقد هدى إلى صراط مستقيم. رب إني مغلوب فانتصر إن ربي رحيم ودود والقيد عليك محبة مني يا مقلب القلوب قلب. यहाँ पर आपने अगर मियाँ है तो बीवी का नाम लेना है, अगर बीवी है तो अपने मियाँ का नाम लेना है। आगे फिर आपने दोबारा शुरू करना है। मैंने दोबारा नहीं बताना, मैंने बता दिया आपको, आपने इसी तरतीब से लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब। यहाँ पर नाम लेना है। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब फलाह। यहाँ पर नाम लेना है। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब। यहाँ पर नाम लेना है। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब। यहाँ पर नाम लेना है। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब। यहाँ पर नाम लेना है। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब। यहाँ पर नाम लेना। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह फ़क़द हदा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ांतसिर इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी या मुक़ल्लिबल क़ुलूब क़ल्ब। यहाँ पर नाम लेना है। लिल खैर व बिल खैर अल हफीज या सलाम अल्लाहु अकबर या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंत बिरहमतिका अस्तगीथ।
يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله فقد هدى إلى صراط مستقيم رب إني مغلوب فانتصر إن ربي رحيم ودود القيد عليك محبة مني يا مقلب القلوب قلب يا من آمن للخير وبالخير الحفيظ يا سلام الله أكبر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله فقد هدى إلى صراط مستقيم رب إني مغلوب فانتصر إن ربي رحيم ودود القيد عليك محبة مني يا مقلب القلوب قلب يا من آمن للخير وبالخير الحفيظ يا سلام الله أكبر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله فقد هدى إلى صراط مستقيم رب إني مغلوب فانتصر إن ربي رحيم ودود القيد عليك محبة مني يا مقلب القلوب قلب يا من آمن للخير وبالخير الحفيظ يا سلام الله أكبر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه من نفسه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.